هذا هو الشكل النهائي. شفتوا؟ فوالا. كنتمنى ينال اعجابكم وكنتمنى تستافدوا منه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي في امان الله. كنتمنى تكونوا بالف الف خير يا ربي. مرحبا بكم فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. الفيديو ديالنا ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غنصوبوا واحد لابوند ديال الشعر. فوالا البنات، كنحتاجوا لهذا الموديل جوج ديال الاطراف ديال 60 سنتيم والعرض 12 سنتيمتر، جوج، وهذا فيه 20 سنتيمتر والعرض 6 سنتيمتر. وبالنسبة لهاد الشريط المطاطي هذا 12 سنتيمتر والعرض 2 سنتيمتر. على بركة الله كنخيطوا هاد الجواي هادو هنا هكا على هاد الشكل. كنخيطوا الشرائط بجوج على هاد الشكل، وتنخيطوا هذا حتى هو على هاد الشكل على بركة الله.
هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. كنتمنى تستافدوا منه. كنتمنى اللي شاف القناه لاول مره كنتمنى تشتركوا في القناه وتضغطوا على لايك وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد نزلته في القناه. وكنشكر كل الناس اللي كيدعموني، كنشكرهم بزاف بزاف بزاف. شكرا، الى اللقاء.